بعد 6 سنين ظلام وجيعة وانا نبكي عليه. شديت السيل وورقة وجيت اليوم باش نحكي عليه. جيت اليوم شنفرق قلبي ويسيني بكيت. كان جات دموعي تنفع نعدي عمري نبكي عليه. صاحبي انتي في دار الحق وانا في دار الباطل. كين تفكر موتك صدقني تقطعني سكاكت. كين تفكر ضحكة وجهك مبطل ما عشناكل. بعد موتك صاحبي صاروا لي